بالنسبه للمقادير، انا اول حاجه غنبدا بها هي لا ماريناد. عندي هنايا واحد 8 ديال الفصوص ديال الثوم مدقوقين، واحد الربيطه ما بين القزبر والمعدنوس، ودائما يكون المعدنوس غالب شي شويه مفروم. عندي حامضه مصيره حتى هي مفرومه على هذا الشكل. عندي حامضه هكذاك غادي ناخذ غير العصير ديالها. وبالنسبه للتوابل، الابزار، التحميره، البابريكا، الزنجبيل بودره، الكركم، شويه ديال الملحه، الكمون، شويه ديال القزبر يابس مدقوق، ورق الغار، ورقه سيدنا موسى اولا الرند. هذه الدويمه ديال السمك، صدقوني كتعطي واحد اللوغو رائع بزاف بزاف. وإلا عندكم التوابل ديال السمك فديروهم حتى هما كيزيدوا واحد اللذه. انا غير ما متوفرينش عندي دابا. عندي هنايا بودره الثوم، معلقه ونص ديال معجون الطماطم، معلقه كبيره ونص، معلقه ديال الهريسه، لاصوص صوجا. وعندي هنايا زويته بلديه مخلطه بالروميه. دابا اول حاجه غنديرها هي غنوجدوا هاد لا ماريناد. غنديرو داك الربيع، ثوم، صدقوني يعني غير ديروا هذا الشيء اللي درت، راه تتجي غزاله بزاف بزاف، ما تشبعوش منها. غندير داك الثوم، المهم ديك التوابل اللي عندي غنديرها. حيد غير هاد ورقات ديال الرند، وردوا البال مع الملحه. ومن الاحسن ما ديروهاش في هذه المرحله هذه، يعني حتى تخلطوها. كما كتعرفوا راه السمك مالح، وعندنا لاصوص الصوجا مالحه، الحامض مسير مالح، الهريسه كذلك مالحه. فبلا ما ديروا الملحه دابا حتى تخلطوا كلشي و يعني ذوقوا. غندير لاصوص الصوجا تقريبا واحد 2 معالق كبار على هذا الشكل. غادي ندير ديك صلصه الطماطم والهريسه. عرفتوا الهريسه كتجي زوينه، ضروري هاد البطيله ديال الحوت يجي فيها المذاق ديال الحروف. وغندير ديك الحامض على هذا الشكل. شويه ديال الزيت، وغادي نخلطها مزيان. راه تتجي فينا غير ريحتها من دابا عاطيه صراحه زوينه كتشهي. هنايا عندي غنوريكم الهبرات ديال الحوت الابيض. ديروا اي نوع نتوما كتفضلوه، غير ما يكونش فيه الشوك ويكونوا هبيرات بحال ما هكا بويض. فاول حاجه غنبدا بها لانني خصني ندخلوا للفران. غادي ندير ناخذ هذيك الشرموله اللي صايبت، وغادي نديرها لهذا السمك هذا اللي انا دايراه في اللاطه ديال الفران ومفرشه ليه ورق الزبده بحال ما هكا. نلبسوه مزيان بهاد الشرموله هذه على هذا الشكل. وانا راني دايره الفران يسخن من قبل، فإلا كانت عندكم الوقت خليو شي شويه هاد الحوت هذا في هاد التتبيله هذه
كيجي احسن. وإلا كنتو مزروبين ف يعني دخلوه للفران مباشره، ماشي مشكل. على هذا الشكل. هنا بالنسبه للكميه ديال الحوت الابيض هنا اللي عندي، فعندي تقريبا كيلو ونص، لانني غندير بسطيله كبيره. الا كنتو يعني غديروها صغيره فنقصوا شويه من الكميه. المهم بالنسبه للسمك ديروا الكميه اللي نتوما بغيتوها. وغادي ناخذ هاد ورقه سيدنا موسى نقطعها بحال ما هكا ونوزعها على هذا الشكل. صافي دابا ها هو غادي ندخلو للفرن يطيب. يعني العافيه تكون عاديه، ما تكونش مجهده وما تكونش يعني ناقصه بزاف. وغادي نرجع باش نكمل معكم. وهنايا درت مقيله، درت فيها معلقه كبيره ديال الزبده مع شويه ديال زيت الزيتون. ودرت هنايا كروفيت نديرهم فوق النار. عفوا هكذا. والعافيه تكون مجهده. علاش تكون العافيه مجهده؟ باش ما يطلقش لكم الماء نهائيا، يعني غيطلق غير شي شويه. اما الا كانت العافيه يعني ما مجهداش راه غيطلق لكم الماء بزاف. وغادي ندير شويه من هذيك الشرموله اللي سايبنا. بهذا الشكل. انا غنقليه مزيان حتى ما يبقاش فيه لا ماء لا حتى شي حاجه، ويطيب ليا هو. راه ما كياخذش وقت، يعني واحد 7 دقائق ولا 5 دقائق راه كافيه باش يطيب. كما كتعرفوا هاد الكرافات دغيا تيطيب. وإلا طلق لكم الماء فغادي نصفيوه وما تلوحوش هذيك يعني ديك المريقه اللي غادي تهبط منه، ما تلوحوهاش، خليوها حتى نديروها مع الفيرميسيل. صافي غادي نخليه هنايا يتقلى ليا. هنايا انا حيت داك الكرافيت يعني هزيتو غير هو، وديك المريقه ديالو ها هي خليتها هنا باش يطيب فيها الكالامار. وغنضيف واحد المعلقه ديال الزبده بهذا الشكل. صافي. والعافيه دائما تكون مرتفعه باش ما يطلقش الماء بزاف. ندير ديك ورقه سيدنا موسى اللي بقاو ليا، وغندير شويه من هذيك الشرموله اللي وجدنا. صافي غادي نخليه يطيب. هو راه دغيا 5 دقائق راه كافيه باش يطيب لنا الكالامار. الا طاب بزاف كيولي قاصح. ف 5 دقائق كي قلت لكم راها كافيه. هنايا انا راني درت الفيرميسيل تقريبا واحد 400 غرام. المهم انا فاش غنسالي غنخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. هنايا تقريبا واحد 400 غرام ديال الفيرميسيل اللي درتها باش نقيت داك الكروفيت. ديك القشور ديالو درتهم في الماء ودرتهم يطيبوا مع ورقه سيدنا موسى، واحد الفصيص ديال الثومه مليحه وشويه ديال الابزار. فهذاك الماء فيه اللي سلقت انا هاد الفيرميسيل. غادي نخليها دابا تبرد وغادي نقطعها. كالامار بعد ما داز 5 دقائق طاب. غادي نهز غير دوك الحبات هكا ديال الكالامار وغنخلي هذيك المريقه راها عاقده
معلكه. غادي نهز غير هذا ونخليها نقول لكم اش غادي ندير. هذيك المريقه اللي كانت بقات عاقده ضفت عليها هذيك الشعريه وخليتها تشرب راسها ديك الفيرميسيل. هنايا درت شامبينيون معلب ضفتو هنايا على الشعريه وراني شاعله عليها البوطه مهيله غير باش ديك الشرموله اللي كانت بقات زدت عليها تشحر مزيان. غنضيف عليها دابا الزيتون مقطع اختياري. عندي هنا شامبينيون نوار رطبته في الماء طايب ومن بعد قطعته على هذا الشكل. غنضيفو ليه زدت معلقه ديال الزبده. صافي غادي نبقى نخلط غير واحد 3 دقائق ولا 2 دقائق بين ما تجانسوا ديال العناصر صافي وغادي نحيدها. وهنايا ها هو الحوت اللي درنا في الفران خرجته وقطعته هكا خليته طريفات كبارين باش يجيو باينين وغنخليه هنا جانبا يبرد بين ما وجدات ليا الشعريه. صافي كلشي برد. الشعريه درتها هنايا في هذا الاناء هذا. دابا غادي نضيف عليها داك الكروفيت غنخلي شويه منه و الكالامار حتى هو غنخلي غير شي دوائر. صافي وغندير الباقي. غنخلط مزيان وديك الحوت اللي قطعت حتى هو غندير نصف الكميه والنصف غنخليه حتى نكون كنمونطي البسطيله وغادي نديرو من الفوق هكذا. هنايا ضروري تذوقوا هاد الحشوه هادي الا خاصها مليحه خاصها شويه ديال الحرور شي حاجه في العطريه تضيفوها ليها. فكما قلت لكم هنايا ضروري تذوقوا شي شويه باش هكا تصحوا الذوق بالملح ولا هذا. المهم انا غادي نخلط هذا الشيء مزيان حتى شرا بردات ليا مزيان باش نجمعوا البسطيله ديالتنا. هاد الزليفه خلطت زيت المائده مع الزبده مذوبه ودرت معلقه ديال البابريكا وغندير مع هكا راس معلقه ديال الهريسه هادو باش غادي نمونطيو الورقه ديال البسطيله ديالتنا. فديروا هاد التخليطه ما ديروش غير الزيت بوحدها ولا غير الزبده. ديروا هاد التخليطه اللي درت كتعطيها واحد اللون غزال بزاف وكذلك كتنسم حتى ديك الورقه كتجي منسمه. ناخذ هاد المول فاش غادي هاد اللاطه فاش غادي نطيب البسطيله ديالي غندهنها من التحت. غنبقى هكا غادي ندور هذيك الورقه ونبقى نخلي النص هنا لداخل والنص على برا ودائما الورقه ديك الجهه اللي حرشه تكون من الداخل. كندير الورقه وانا كندهن. كنتمنى الصوره تكون واضحه. نزيدو حيده هنايا على هذا الشكل وانا كندهن. هكذا صافي كما قلت لكم نتوما كديروا الورقه وانتوما كدهنوا. صافي بعد ما دورت هذوك الورقات على المول كامل غنجيبو حيده وغنديرها هكذا الوسط على هذا الشكل. عندي الورقه رقيقه بزاف كنظن غنزيدو حيده من التحت باش عندي عفوا ماشي رقيقه صغيره.
فاش كنت كندور ما كانش كيوصل ليا حتى الوسط، فهكا بهذا الشكل غندير ندهن مزيان مزيان. وغنجيب هذيك الحشوه، غنبداو بسم الله نوزعوها هكا بشكل متساوي. هذاك الحوت اللي خلينا من بعد ما وزعت ديك الحشوه كامله، ها هو انا كنديرو دابا من الفوق، يعني ديروا في الجناب دائما. يعني فاش كنبداو ناكلو البسطيله راه كنبداوها من الجناب، فدائما الجناب حاولوا تبقاو تعمروهم مزيان على هذا الشكل. وغنحاول نضغط شي شويه باش تجيني متساويه. هكذا هنايا عندي الفرماج احمر غابي محكوك، غنديرو هذا اختياري، هو راه كيعطي واحد المذاق غزال بزاف، يعني كنصحكم انكم ديروه. وانما الا ما كانش متوفر اولا ما كتبغيوهش فلا مشكله ما ديروهش. غادي نديرو هكذا من الفوق. على هذا الشكل. صافي. ودابا غادي نبداو يعني نردو ديك الورقه ديالتنا بحال ما هكا، هذيك اللي كانت في الجناب نردوها دائما. يعني نتوما كتردوا دوك سميتو كتجمعوها ونتوما كدهنوا بهذا الشكل، يعني دهنوا مزيان باش حتى الورقه ديالكم كتجي مقرمشه. انا في هذا الاثناء اللي انا كنجمع بسطيله راني دايره الفران تيسخن، بهذا الشكل. غنجيب ورقه بحال ما هكا، دائما دهنوا. وغنبدا هذه اللي هنا غنبداو بحال هكا نلمطو، نبقاو نهزو بحال ما هكا وندخلو من الداخل كما كتشوفوا تماما بحال ما هكا. فما تخافوش واخا تبان لكم يعني بحال بغات تقطع ولا تقطعات ماشي مشكل، راه ما كتحل ما والو. بحال ما هكا. نجيب وحده اخرى. كنتمنى الصوره تكون واضحه. هذه حتى هي ندهنوها من هنا. وغنبقى نهز وندخل بحال ما هكا. هنايا صافي، ها هي لمطتها مزيان. من بعد ما جمعت دوك الجوانب زدت 2 وريقات من الفوق على هذا الشكل. دابا غنجيبو شي عويد ولا شي سفود وغادي نتكوها مزيان مزيان. علاش غنديرو هاد القضيه؟ باش منين غادي ندخلوها للفران ويكون يعني تكون فيها داك البخار من الداخل ما تطرطقش لينا، يعني غادي تكون منفسه على هذا الشكل.
صافي دابا مزيان. دابا كما قلت لكم قبيله راني مسخنه الفران من قبل، غادي ندخلها على عافيه مهيله حتى طيب ليا وتبان لي ديك الورقه تحمرات وتقرملات، وغادي نخرجها ونوريكم ديك الساعه الشكل النهائي. هذا الشكل النهائي ديال البسطيله ديالتنا بعد ما خرجتها من الفرن. كتجي على هذا الشكل. انا كانت بقات لي شويه ديال الورقه، عمرتها بفرماج موتزاريلا مع كيري. تقدروا ديروا نتوما اي نوع ديال الفرماج كتفضلوه، وشويه ديال الزعتر. وهنايا درت هاد لي كوردون هادو، درت فيهم الكروفات اللي صوطيتو غير في المقله مع شويه ديال الملحه والبزار. المهم هذا الشكل النهائي. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.